السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المشاهدين الكرام، مشاهدين قناة مغربية في كاتالونيا، مرحبا بكم معايا اليوم. انا خارجه كندير الرياضه، كنتمشى، وهذا الجو زوين وبغيت نشاركو معاكم. شو على طريقه شحال غزاله، الدنيا مزيونه هنايا في هاد الصباح. دابا لاش نويبي كينسي 7:15. الدنيا زوينه غزاله بزاف والله. هنا مناظر خلابه تبارك الله. اللي بغى يحيد الاعصاب ولا اللي بغى يرتاح من شي مرض يدير الرياضه في الصباح، يستنشق الهواء النقي ديال الصباح. الدنيا هنا مزيونه غزاله. غير التصفار ديال الفريخات وكالم. هنايا الدنيا مزيونه. هاد القنطرة هادي كدوز فوق الواد والزرع يا بنات. تلاقات معايا واحد الجارة، ايوا انا نحيد التليفون. الطريق هنا غزالة. الناس كيتمشاو. داك هو البويبلو ديالنا. داك هو البويبلو.
هذه واحد الفابريكا هنايا. هذه طريق برينسيبال ديال المونطورنيس مع بوليغونو. هذه الشركة ديال خينكل. شتا كطيح البنات. هما العمارات ديال المطورنيس. انا مازال كندير رياضه. شتا كطيح الحق ماشي كتيره، غير شويه كتنشنش. الدنيا زوينه هنايا، طريقه الرياضه مزيانه.
هذه هي النهاية ديال الرياضة ديالي البنات، شاركتها معاكم. كنتمنى من الله تدعموني باللايك واشتراك، وبالسلامة عليكم. باي باي، الى فيديو قادم ان شاء الله، في امان الله.